السلام عليكم الزوين والزوينات. اليوم غادي نبارطاجي معكم 33 قاعده باش انك تعيش بخير في الحياه ديالك، باش انك تنجح في الحياه ديالك، باش انك تعيش الزوين ساكن في التوين. غادي نبارطاجي معكم لا فيو من البيرو ديالي، ماشي هادي، نو هادي هي لا فيو ديالي. غادي نبارطاجي معكم هاد 33 قاعده. دونك نبداو بلا ريغل نيميرو 1. هادي ماشي هادي. اون غرو هما لي 33 ريغل دور جامعهم كاملهم هنايا. نبداو ديريكتومون بلا ريغل نيميرو 1. Il faut appliquer tout ce qu'on apprend, sinon on n'a rien appris. C'est-à-dire خصنا نطبق كل حاجه تعلمتي ليها، سينون راك ما تعلمتي لحتى وزه. سمعتي؟ او كونسونتر توا سور توا ميم، يعني انك تكونسونطر على راسك بوحدك، ما تبقاش تشوف الناس الاخرين شنو كيديروا، ولا هذيك شنو كدير، ولا الاخر شنو عنده، ولا هذيك شنو عندها. نو، شوف غير راسك انت بوحدك. اوكي، وخصك تامن باش you should believe. الإيمان بالله، بالقدر خيره وشره، الإيمان بنفسك وبقدراتك وما تتمناه وتريده، دون أن تنسى اليوم الآخر. Don't give up، لا تستسلم أبدا، فصبر جميل. ولا تؤجل العمل اليومي إلى غد. سامارش، ما تاجلش اللي عندك اليوم حتى الغدا، نو، ديرو اليوم. وخدم بلا لوا د لاتراكسيون، بقانون الجذب. جذب داكشي اللي بغيتيه، الحاجه اللي كتمناها جذبها لك. سامارش، حيتاش راه فان مع العسر يسرا، ان مع العسر يسرا. واهم حاجه هي لا غراتيتود. il faut être reconnaissant. الحمد لله، احمد الله، لئن شكرتم لازيدنكم. اشكروا الله، اشكروا العباد، اشكر اي واحد كيدير معاك شي حاجه زوينه، شكرو، شكر كل شيء. سمعتي؟ وكلما أدبني الدهر أراني نقص عقلي، وإذا ما ازددت علما زادني علما بجهلي. سيتادير كلما كتأدبني الوقت كتوليني النقص ديال العقل ديالي، وكلما كنزيد كنتعلم بأنني راني باقي جاهل. وسي لوم اجي مال سي باغ ignorance. إذا كان الإنسان كيتصرف بخطأ هذا ناتج عن جهله. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Dans la vie, tu as deux choix le matin. Soit tu te recouches pour continuer à rêver, soit tu te lèves pour réaliser tes rêves. في الصباح مون بوط عندك جوج الاختيارات، سواء انك تنوض تحقق الاحلام ديالك، سواء انك تعاود ترجع وتبقى تكمل في الاحلام ديالك. سامارش. والقاعده اللي ما خصناش نساوها هي l'investissement. il faut investir. il faut investir en soi-même, santé, cerveau et apparence. Ton argent, si on épargne $1, ça va rester toujours $1. من جد وجد ومن زرع حصد. ريكابيتولاسيون، قال لي خصك تستثمر فاش؟ في السونتي ديالك، تستثمر في الصحه ديالك، في العقل ديالك، في المظهر ديالك. باش كشنو كيفاش غادي تستثمر في الصحه ديالك؟ بالرياضه، الاكل الصحي. العقل ديالك فاش غادي تستثمر؟ بالقراءه، بالتعلم، بالمعرفه. المظهر ديالك فاش؟ بالحويجات زوينين، تهلا في راسك، كون نقي ابو زبال. سمعتي؟ و دونت ستوب ليرنين، لا تتوقف عن التعلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. سمعتي؟ وقال لك il meurt lentement celui qui devient esclave de l'habitude. c'est-à-dire يموت ببطء الذي يصبح عبدا لعاداته. بدل صاحبي الحوايج اللي كديرهم يوميا. كنتي كدوز من هاد الطريق ما تبقاش تدوز منها، كنتي كتصنت لهاد الموسيقى بدل هاد الموسيقى، كنتي كتجلس مع هاد الجروب هذا بدل هاد الجروب، كنتي كتاكل هاد الماكله بدل هاد الماكله. ما تبقاش تاكل نفس الماكله يوميا، ما تبقاش تجلس مع نفس الناس يوميا، ما تبقاش دير نفس الحوايج يوميا، ما تبقاش دوز من نفس الطريق يوميا. و رومبلاس لي موفي زابيتود باغ لي بون. بدل العادات السيئه بعادات الزوينه. كنتي كدير شي حوايج خايبين بدلهم اصاحبي بحوايج زوينين. ضرب على يماهم، حيد الحوايج الزوينين وديرهم بدلهم بالحوايج الخايبين. وسمعتي؟ راه العقل السليم في الجسم السليم. كان العقل ديالك فالصو راه الجسم ديال امك غيكون فالصو. سمعتي؟ شحفت لا باريش غروج لا سونتي لا ريشيس. راه الكسل
تيخرج على الصحه وتيخرج على الثروه ديالك. الكسل يقدر يدمرك. حيد الكسل، حيد مسحو من الحياه ديالك، ما تبقاش كسول. وميك ا بلان اند تيك ذا ريسك. دير بلان وريسكي. تبكي على ما اللي بغى يوقع يوقع. سمعتي؟ دير بلان وريسكي، ما تخممش. راه قال لك كي نو طونت غيان نا غيان. الا ما اللي ما حاولش راه ما عمرو ما غادي يوصل لداكشي اللي بغا. واهم حاجه راه قال لك انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى. وكلما زادت الصدقه زاد الرزق. سي القرزاز، رزقك الله من واحد الحاجه، من واحد الرزق، صدق على الناس، عاون اللي ما عندوش، ما تكونش بخيل، ما تكونش كتموت على السانز البانس. سمعتي؟ البانس عطيه لبنادم. كون يديك كون سخي مع الناس، عطيه، صدق من داكشي اللي عطاك الله. راه كلما زادت الصدقه زاد الرزق. سمعتي؟ توجور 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 فيكس توا دي زوبجيكتيف. ديما في الحياه دير اهداف ديالك، دير اهداف قصيره المدى، دي زوبجيكتيف ا كور تيرم و ا لون تيرم وطويله المدى. وهاد لي زوبجيكتيف، هاد الاهداف هادو قسمهم لاهداف صغيورين، قسمهم لاهداف صغيورين باش انك تحقق دوك الاهداف الكبار. راه علاش سي تو فو تو بو، الا بغيتي راه غادي توصل. راه ما كاينش لا يحيدها لك. ضروري هادشي كاملو خاصك بالسيلف ديسيبلين، سيلف كونترول. خاصك لوتو كونترول، خاصك تكونترولي راسك براسك، خاصك تكون ديسيبليني. يعني باغي توصل لواحد الحاجه ديسيبليني، دير اي حاجه، حيد كاع الحوايج الخايبين بدلهم بالحوايج الزوينين، دير دي زيفور. الا ما كانتش الديسيبلين راه ما عمرك ما غادي توصل. وضروري باش يكون عندك الديسيبلين، خاصك تكون سترونغ وتكون بوزيتيف. خاصك ديما تكون ايجابي وقوي. الا ما كنتيش قوي وايجابي راك عيان. ومن هادشي كامل راه ما تنساش هذا الرابيل هذا، راه اوني كو دو باساج في الحياه. انت كنا كنبداو هكا بيجو مومو، هو تعلم يتمشى، هو كيجريها فين سالات بيه. شتي القبير الريبا مون بوط. هكا دايره الحياه. الكره الارضيه الوقت كيدوز دغيا. دونك ما ننساوش نكونوا عادلين في الحياه ديالنا. وضروري قالك بي هابي، think happy and keep smiling. كن سعيد، فكر سعيد، فكر مزيان في الحياة ديالك، وحافظ على الابتسامة، واملأ الفراغ بما يناسب. اوكي، املأ الفراغ بما يناسب. كانوا هادو لي 33 ريغل دور. قبل ما نسالي لا فيديو غادي نزيدكم لا 34 ان بونوس اللي هي عيش اليوم كانك سوف تموت غدا. سيتادير il faut vivre aujourd'hui comme si vous allez mourir demain. عيش اليوم كي بحال غادي تموت غدا. علاش؟ الا كتعيش بهذا البرانسيپ هذا غادي تكون مرتاح في الحياه ديالك، غادي تستمتع بالحياه ديالك. حيت الا كنتي غادي تقول بحال والو غادي نموت غدا، اليوم غادي تستمتع، اليوم غادي تصلح المشاكل ديالك مع الناس، اليوم ما غادي تبدا كل نهار عايشو وراد البال. ما غاديش تبغي انك تخاصم مع هذا، تصالح مع هذا، حيتاش اصلا عارف بان راه يصبح ما يفتح. غادي تكون خايف انك تفيق غدا وتلقى راسك مشيتي. يعني غادي تستمتع بالحياه ديالك. ها لافونتاج الاول. لافونتاج الثاني هو انك غادي تكون مزيان مع الناس، حيت ما بغيتيش تمشي وتخلي صداع موراك. الحاجه الثالثه هو انك غادي تكون مزيان مع الله، حيتاش غادي تكون كتعبد الله، حيت خاف لا يدم الامان امانته الغد ليه وتصدق مع الكافرين. المهم اذا عجبوكم هاد لي 33 غيغل بارطاجيوهم مع الناس صحابكم والناس اللي عزاز عليكم. ما كيعجب ما عجبوكمش شغلكم هذاك برو راسكم. غنقول لكم السلام عليكم، الله يعاونكم حتى لا فيديو الجايه. تشاو.